مرحبا بكم في قناة معلم المنازل. اليوم نشارك معكم مشروع الضحى في أبواب مراكش، مدينة مراكش، ابتداء من 48 مليون. يعني هذا المشروع خدمت فيه قبل لا ندير هذه القناة. هذه القناة حاليا نشأتها في هذا رمضان، وإن شاء الله نبغيكم توصلونا أقرب وقت في 1000 مشترك، تجاوزوا 1000 مشترك باش نبداو نحققوا منها تحقيق الأرباح إن شاء الله. المهم هاد الشقق 48 مليون بالدعم، يعني فيهم 3 البيوت وفيهم 2 حمامات، صالون وكوزينة، المطبخ، يعني مخدومين بواحد الخدمة زوينة. يعني هاد البارتمان اللي راك تشوفه في الفيديو هذا المشروع اللي كنخدم فيه حاليا، ماشي المشروع اللي كنهضر عليه اللي في الضحى في أبواب مراكش. يعني هاد المشروع تاع الضحى خدمت فيه بصح ما هذيك الساعة كنت مازال ما درتش هاد القناة تاع شقق أو شقق اقتصادية. يعني المشروع فيه تقريبا راه قريب يكمل، وراه كاين مشاريع بزاف عندهم، كاين في المحاميد، كاين في تاركا، كاين في سعادة. يعني كيما هذا تاع المحاميد ب40 مليون، يعني ما عرفتش معلومات واش بالدعم ولا بلا دعم. كيما هذا اللي في أبواب مراكش فيه مصعد، يعني فيه مصعد وفيه غير troisième étage، كاين troisième étage، ويعني مخدومين بواحد الخدمة نقية، يعني في تاع الصالون couloir غادي يدوزو بخيال. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، وشكرا، وما تنساوش.